طبعا زمانك دلوقتي محتار ازاي تذاكر في اولى جامعه وازاي تذاكر في اولى طب عامه يعني. لازم تفرق بين مذاكره الثانويه ومذاكره الجامعه. مذاكره الثانويه كان معاك الوقت او كان معاك الاريحيه في الوقت انك تاخد الماده او تروح مثلا من درس فيزياء فتقعد تمسك الدرس ما تسيبوش الا لما تحفظه. ولكن للاسف في الجامعه انت ما عندكش الرفاهيه دي لانك انت جات من المحاضرات مثلا على حسب اليوم في الجامعه خلص امتى وصبح عليك محاضرات الصبح. فانت المطلوب منك قبل ما اليوم الجاي يجي تكون عديت على المحاضرات اللي انت خدتها في اليوم دي على الاقل يعني. وده يكفيك جامد يعني انك تمسك المحاضره تعمل ايه بقى عشان تذاكرها. تحاول اول مره مذاكره ديت مش ما تبذلش مجهود قوي في انك لازم تحفظ جامد لان كده كده مهما حفظت تحاول بس انك تمسك المحاضره تحاول تقراها مع نفسك وتفك الشفرات اللي موجوده فيها مع نفسك وتحاول تفهمها كده وتبسط الموضوع مع نفسك. ولو انت مثلا بتعرف تكتب ملخصات في ورقه خارجيه تحاول تعيد صياغه الكلام اللي مكتوب في قلب المحاضره دي بطريقتك انت. الملاحظات اللي الدكاتره اكدوا عليها تكتبها في ورق خارجي كده بطريقتك انت بحيث انك بعد كده لما تيجي ترجع المحاضره مجرد انك هترجع الملخص اللي انت كاتبه بطريقتك او اللي انت عايز صياغه في المحاضره تاني بطريقتك هتقراه تفتكر الكلام اللي انت بتقوله. فانت يكفيك انك جات من المحاضره تمسك المحاضره تحاول تقراها من اولها لاخرها تاخد ملاحظات على الكلام اللي الدكتور بياكد لك عليه تحاول تفهمها. بس اول مره ديت بتبقى مذاكره فهم بس انك تحاول تمسك الكلام وتفهمه مع نفسك بس. تمام فهمت الكلام مع نفسك وعديت عليه وخدت ملاحظات على الكلام اللي انت عايزه ده يكفيك اول مره بحيث ان الاسبوع ما يعديش الا وانت مخلص المحاضرات اللي انت خدتها في الاسبوع دي معدي عليها مره وفاهمها كويس. في اخر الاسبوع بقى بيبقى معاك مثلا جمعه وسبت ما فيش فيهم محاضرات فانت ممكن بقى تمسك المحاضرات اللي انت خدتها على مدار الاسبوع وتحاول تعدي عليها تاني تاكد على الحفظ بقى. ولكن انك تيجي من الجامعه بتفكر انك هتمسك المحاضره مش هتسيبها لما تحفظها خالص فانت كده هتضيع وقت وهتحفظها وهتنساها والوقت اللي متاح لك مش هيكفيك انك تخلص كل المحاضرات اللي عليك. فاستخدم الطريقه اللي انا بقول لك عليها ديت وان شاء الله هتنفع معاك جامد.